ام زين ابن اختي ما اخذته. يوم رايح الا اجي وياك. وين جاي حبيبي؟ رايح للشغل، عندي شغل اني. خالو اليوم الا اجي وياك. اوف اوف، عافية اختي، كل ما تجيب جهال اني لازم ابتلي. امشي وياي وامري لله. خالو ايش عندك بسوق الذهب؟ حبيبي جايين سوق الذهب حتى نشتري ذهب لاختك الصغيرة، اخذها هديه بس بدون ما اختي تدري. زين حبيبي مو تقول لامك. خالو الذهب مو غالي عليك، ليش ما تشتري لها فد قاط؟ حبيبي ما بقى موديل القاط، فدوى اروح لك. امشي خلنا ناخذ لها تراكي، سمعت اكو تراكي حيل رخيصات وذهب وعيار 9. تعالوا وياي. السلام عليكم، شلونك اخوي؟ وعليكم السلام، تفضل غاتي. اخي العزيز، رايد لي تراكي سعره مناسب واريده هديه الطفلة صغيرة، اهم شيء يكون سعره مناسب. عندنا تراكي ذهب عيار 9 تناسب كل الاعمار، سعر الزوج ب 30,000، زوجين ب 50. خالو معقولة هاي ذهب؟ اي خالو حبيبي.